ويتوعون كلهم من أجل أن يختارون ناس إصلاحيين يريدون ما يريدون. الآن اسألني كم واحد من أهلك، أبنائك، عشيرتك معينة أنت؟ أقول لك ولا واحد أبد. اسأل. شلون؟ انت ما عرفت. اقول لك واحد المساحة كلها شوف. أبد اسأل. ابدا ما معي. تريد الصراحة ناس مو صدق هسه. إيه حقهم الناس. تريد تقول لي انه انت راتبك وين توديه؟ اقول لك انا راتبي يا اخي منذ تموز 2003 ولحد اليوم انا كل راس شهر راح تخرب الثواب مالتي في رمضان. انت في كل راس شهر انا اتبرع الى الفقراء اكثر من 10 ملايين دينار في كل راس شهر، وانا راتبي الان اقل من ارجع ورا هي مبين. موضوع شو اسمه؟ في كل راس شهر، وانا راتبي الان اقل من 4 ملايين. منين اجيبها؟ اجيبها من برا، لان عندي اموال الحمد لله. الان يعني قبل 2003 انا هذه الاموال تملكها قبل السقوط؟ قبل 2003 ومطيها. يعني ما تخاف من قانون من اين لك هذا؟ مو بس ما اخاف، انا اطالب به وبكل قوة وبعنف ان يطبق الان اليوم. كل واحد من السياسيين المتصدين الان بالخط الاول والثاني والثالث والرابع. عندنا سراق بالخط الاول؟ نعم نعم، وبقوة وبعنف وبوضوح. عندي سراق وفاشلين بالخط الاول عندنا، ومحتالين وشهاداتهم كذب. قومتني قالت جيد جدا، طبقوا له 10 10 10 من 10. طبقوا لي؟ اضحك اضحك شوي.